بسم الله، الحمد لله الذي لولاه لما خط القلم ولا استطاع اللسان أن يتكلم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. إن هذا الإيمان بالله والرسول واليوم الآخر والإسلام لله ولدينه أقام عوج الحياة ورد كل فرد في المجتمع البشري إلى موضعه لا يقصر عنه ولا يتعداه، وأصبح الناس أسرة واحدة أبوهم آدم، وآدم من تراب، لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى. ظهر المسلمون وتزعموا العالم وعزلوا الأمم المريضة من زعامة الإنسانية التي استغلتها وأساءت عملها، وصاروا بالإنسان سيرا حثيثا متزنا عادلا، وقد توفرت فيهم الصفات التي تؤهلهم لقيادة الأمم وتضمن سعادتها وفلاحها في ظلهم وتحت قيادتهم. أولا، أنهم أصحاب كتاب منزل وشريعة إلهية، فلا يقننون ولا يتشرعون من عند أنفسهم، لأن ذلك منبع الجهل والخطأ والظلم، ولا يخبطون في سلوكهم وسياستهم ومعاملتهم للناس خط عشواء. قد جعل الله لهم نورا يمشون به في الناس، وجعل لهم شريعة يحكمون بها بين الناس. ثانيا، أنهم لم يتولوا الحكم والقيادة بغير تربية خلقية وتزكية نفس، بخلاف غالب الأمم والأفراد ورجال الحكومة في الماضي والحاضر، بل مكثوا زمنا طويلا تحت تربية محمد صلى الله عليه وسلم وإشرافه الدقيق، يزكيهم ويؤدبهم ويأخذهم بالزهد والعفاف والورع والأمانة والإيثار على النفس وخشية الله وعدم الاستشراف للإمارة والحرص عليها. ثالثا، إنهم لم يكونوا خدمة جنس ورسول شعب أو وطن يسعون لرفاهيته ومصلحته وحده ويؤمنون بفضله وشرفه على جميع الشعوب والأوطان. رابعا، إن الإنسان جسم وروح وقلب وعقل وعواطف وجوارح، لا يسعد ولا يفلح ولا يرقى رقيا متزنا عادلا حتى تنمو فيه هذه القوى كلها نموا متناسبا لائقا بها، ويتغذى غذاء صالحا. ولا يمكن أن توجد المدنية الصالحة البتة إلا إذا ساد وسط ديني خلقي عقلي جسدي يمكن فيه للإنسان بسهولة أن يبلغ كماله الإنساني. وقد امتاز أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم كانوا جامعين بين الديانة والقوة والأخلاق والسياسة، وكانت تتمثل فيهم الإنسانية بجميع نواحيها وشعبها ومحاسنها المتفرقة في قادة العالم. وكذلك كان، فلم نعرف دورا من أدوار التاريخ أكمل وأجمل في جميع هذه النواحي من هذا الدور، دور الخلافة الراشدة، فقد تعاونت فيه قوة الروح والأخلاق والدين والعلم والأدوات المادية في تنشئة الإنسان الكامل وفي ظهور المدنية الصالحة. كانت حكومة من أكبر حكومات العالم وقوة سياسية مادية تفوق كل قوة في عصرها، تزدهر فيها الأخلاق والفضيلة مع التجارة والصناعة، ويساير الرقي الخلقي والروحي اتساع الفتوح واحتفال الحضارة، وتقل الجنايات وتندر الجرائم بالنسبة إلى مساحة المملكة وعدد سكانها، تحسن علاقة الفرد بالفرد والفرد بالجماعة وعلاقة الجامعة بالفرد. وهو دور كمالي لم يحلم الإنسان بأرقى منه، ولم يكن إلا بسيرة الرجال الذين يتولون الحكم ويشرفون على المدنية بعقيدتهم وتربيتهم وخطتهم في الحكم وسياستهم، فكانوا أصحاب دين وأخلاق عالية أينما كانوا. إن هذا الرعيل من أتباع محمد صلى الله عليه وسلم كان يسعد النوع الإنساني في ظله وتحت حكمه، وأن يسير بقيادته سديد الخطى رشيد الغاية مستقيم السير، وأن يعمر ويطمئن العالم في دوره، فإنهم كانوا خير القائمين على مصالحها حارسين لها، ولا ينظرون إلى هذه الحياة كفرصة من لهو ونعيم ومتعة لا تعود أبدا فينتهزونها، وكذلك لا يعدونها عذابا وعقوبة بجريمة فيتخلصوا منها، ولا ينظرون إلى الدنيا كمائدة ممدودة فيتهالكون عليها، وإلى ما في الأرض من نعماء وخزائن وخيرات كأنها مال سائب يتقاتلون عليه، وإلى الأمم الضعيفة كفارسة يتسابقون في اقتناصها، بل يعدون هذه الحياة نعمة من الله، هي أصل كل خير وسبب كل بر. كان ظهور المدنية الإسلامية بروحها ومظاهرها وقيام الدولة الإسلامية بشكلها ونظامها في القرن الأول لهجرة محمد صلى الله عليه وسلم فصلا جديدا في تاريخ الأديان والأخلاق، وظاهرة جديدة في عالم السياسة والاجتماع. انقلب به تيار المدنية واتجهت به الدنيا اتجاها جديدا، فكانت الدعوة الإسلامية لم يزل يأتي بها الأنبياء ويبشر بها المبشرون ويجاهد في سبيلها المخلصون، ولكن لم يكن يتمكن دعاتها من إقامة حكومة قائمة على أساسها ومناهجها متشبعة بمبادئها، ومن إقامة مدنية مطبوعة بطابعها مبنية على أحكامها مثل ما تمكنوا في هذه المرة. ولم تنل هذه الدعوة والجهود من النجاح في هذا السبيل مثل ما نالت أخيرا على يد محمد صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين، فكان هذا الفتح المبين للإسلام محنة جديدة للجاهلية لم تعهدها من قبل ولم تعرف كيف تخرج منها. عهدها بها دعوة دينية روحية، فإذا هي تصبح نجاة وسعادة وروحا ومادة وحياة وقوة ومدنية واجتماعا وحكومة وسياسة. دين سائغ معقول كله حكمة وبداها إزاء أوهام
وخرافات وأساطير، وشرع إلهي روحي سماوي إزاء أقيس وتجارب إنسانية وتشريع بشري، ومدنية فاضلة قوية البنيان محكمة الأساس يسود فيها روح التقوى والعفاف والأمانة. فأصبح الناس لا يجدون عائقا عن الإسلام، ولا يجدون صعوبة وعنة في سبيل قبول الإسلام. ويدخل الرجل في الإسلام فلا يخسر شيئا ولا يفقد شيئا، ويجد برد اليقين وحلاوة الإيمان وعزة الإسلام، ودولة قوية يعتز بها، وأنصارا يفدونه بأرواحهم وأنفسهم. فصار الناس ينتقلون من معسكر الجاهلية إلى معسكر الإسلام باختيارهم. وكان تأثير هذا الانقلاب عظيما جليلا، فكان الطريق إلى الله من قبل في دولة الجاهلية وغربة الإسلام شاقا عسيرا محفوفا بالأخطار، فأصبح الآن سهلا يسيرا آمنا مسلوكا. وكان يصعب في الوسط الجاهلي أن يطيع الله، وصعب عليه في الوسط الإسلامي أن يعصي الله. صارت طباع والناس وعقولهم تتغير وتتأثر بالإسلام من حيث يشعرون ومن حيث لا يشعرون، كما تتأثر طبيعة الإنسان والنبات في فصل الربيع. وبدأت القلوب العاصية والجافة ترق وتخشع، وبدأت مبادئ الإسلام وحقائقه تتسرب إلى أعماق النفوس وتتغلغل في الأحشاء، وبدأت قيمة الأشياء تتغير في عيون الناس، والموازين القديمة تتحول وتخلفها الموازين الجديدة. وأصبحت الجاهلية حركة رجعية كان من الجمود والغباوة المحافظة عليها، وصار الإسلام شيئا راقيا عصريا كان من الكياسة الانتساب إليه والظهور بالمظاهر. وكانت الأمم بل كانت الأرض تدنو رويدا رويدا إلى الإسلام، يظهر ذلك في فلسفتهم وفي دينهم وفي أدبهم وعلومهم وفي مدنيتهم، وتكشف عن ذلك بواطنهم وضمائرهم، وتنم عنه الحركة الإصلاحية التي ظهرت فيهم حتى بعد انحطاط المسلمين. أخيرا، فإن القلم وإن صار بمداده حول هذا الموضوع فإنه يعجز عن أن يفيه حقه. خلاصة القول، لا يسعني أن أشكر كل من استمع لي.